السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بالف خير وفي الصحه الجيده ان شاء الله. معكم وصفات امي امن ناجحه، نهار جديد ووصفه جديده على القناه. واليوم كما كتشوفوا حضرنا هذا الطبق، طبق خفيف، طبق صيفي كيجي رائع، طبق ايطالي في الاصل. رافقته بواحد الصلصه ولا واحد لاصوص هي ايطاليه، كيجيو بنان. يعني نتمنى انكم تجربوا الطبق. بقوا معايا نتعرفوا على الطريقه كيفاش حضرنا هذا الطبق. كخطوه اولى وان شاء الله غادي نبدا بالتشرميله اللي غادي نرقد فيها الدجاج. عندي هنا واحد ربع ديال الكاس ديال العصير الحامض ولا الخل اللي كان عندكم. غادي نضيف ليه واحد المبشور ديال الحامضه. هذا المبشور كيعطي واحد نسمه زوينه للدجاج ديالنا. وغادي نزيد الاعشاب المنسمه. عندي هنا الزعتر وعندي الازير ولا اكليل الجبل، معلقه ديال الزعتر وشويه ديال اكليل الجبل. هكا خديت ديك الوريقه ديالو وحكيتهم ما بين يديا. غادي نضيف لهم واحد المعلقه ديال السكينجبير، نزيد معلقه ديال التحميره، وغادي نزيد واحد راس معلقه ديال البزار غير شويه. كما قلت لكم هاد الشرميله الا جربتوها في الدجاج، يعني بغيتو تقليوه ولا طيبوه في الفران ولا ديروه البيستيك ولا اللي بغيتو، راها كتجي بنينه بزاف. زدت ليهم واحد هكا نص معلقه ديال الثومه غبره، الا ما كانش راه غادي نعوضوها بالثومه الطريه العاديه، وشويه ديال الملحه، غير شويه ديال الملحه لان الدجاج ديجا غاسلينه في الملحه، كيبقى واخد شويه من ديك الملحه فاش تغسل. وغادي نزيد عليهم واحد العنصر اللي زوين حتى هو وكيعطي نسمه زوينه وكيعطي بنه زوينه لهاد الدجاج، هو واحد المعلقه ديال الكيتشوب مع هاد يعني مع هاد الاعشاب المنسمه، كيجي زوين، كيعطي المذاق وكيعطي اللون. صافي خديت واحد الكميه ديال الدجاج كما شفتوا، انا مقطع عندي على هاد الشكل. نتوما الشكل اللي بغيتو تقدروا تحطوه بستيك ولا تاخذوا في عود الدجاج بيبي ولا اللي بغيتو. صافي وكنخليه يتشرمل يتشرب داك التشرميله، وندوزو ان شاء الله للخضر المرافقه. بالنسبه للخضر انا خديت من هنا، يعني كتبقى من اختياركم. انا خديت شويه ديال اللوبيا وشويه ديال الخيزو ولا الجزر اللي قطعته هكا على شكل معين، وخديت البطاطا بشكل طولي. عندي هنا ضيجه انا درت الماء يغلي فاش غادي نسلق هاد الخضر ديالي. ما تخلعوش، يعني واخا كتشوفوا هاد القوت المرامط ديال السليق، راه داكشي ما كياخذش معنا الوقت، في الساده غير كيتسلق. هنا الا بالنسبه للبطاطا ما غاديش نخليها حتى طيب، غير كطلع فيها الغليه كنحيدها لان غادي تكمل الطياب في الفران. يعني غير طلعت فيها الغليه صافي حيدتها. غادي ندير لها التشرميله باش غادي ندخلها للفران. وإلا بغيتو تدخلوها مباشره نديروا لها التشرميله وتدخلوها للفران، غير هي كتاخذ معكم شويه ديال الوقت. في حين الا خليناها يعني خدات شويه ديال الغليه، خدات الغليه وحيدتها، راه ما كتاخذش معنا الوقت نهائيا في الفران. بالنسبه للتشرميله خديت شويه ديال التحميره، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، وخديت هاد الاعشاب المنسمه اللي كتجي هكا جاهزه، خاصه غير بالبطاطا كتشرى، كنشريها هكا. كتجي بها البطاطا زوينه. ضفت واحد المعلقه ديال زيت العود هكا كما كتشوفوا. صافي غادي نشرمل البطاطا ديالي. وإلا جربتوا البطاطا هكا بهذه الطريقه وديما بهاد الشرميله ودرتوها في الفران، اكيد تبقى دائما ديروها، تجيكم دائما احسن من هذيك اللي كنقلي. صافي كنحطها في واحد اللاطه اللي كتدخل الفرن، كنشعل الفران يعني على درجه 180 درجه من الفوق ومن التحت، راه هذا هي كتوجد معايا. ندوز نكمل باقي التحضيرات. بالنسبه يعني غادي نحط التشرميله فاش غادي نصوطي اللوبيا وفاش غادي نصوطي يعني الخيزو. غادي نحتاج لهنا لواحد شويه ديال المعدنوس وشويه ديال الثومه وشويه ديال واحد المعلقه ديال الخل. عفوا الثومه راني درتها ما خصنيش نعاود نديرها، درت الثومه محكوكه ما نديرش الثومه غبره. شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون كما قلت لكم، معلقه ديال الخل وجوج معالق ديال الزيت. غادي نقلل البوطه باش ما يتحرقش ليا ديك الثومه وديك المعدنوس. صافي ونضيف شويه ديال المليحه ونضيف عليهم هاد اللوبيا، يعني كتراكوا عارفين الطريقه باش نصوطيوها، ما كتاخذش شي معنا الوقت بزاف. بهاد الطريقه كتكون اللوبيا ديالي واجده.
ندوز ان شاء الله للخيزو ولا الجزر نفس التتبيله فاش يعني فاش صوطيت اللوبيه غادي نصوطي فيها الخيزو ولا الجزر. يعني غادي نحتاج للربيع يعني القزبر والمعدنوس كنقولوا الربيع، شويه ديال الملحه، شويه ديال الثومه، شويه ديال الكمون، شويه ديال البزار، غير شويه شويه صافي. حتى هو نزيد عليهم واحد شويه القياس ديال زيت العود صافي، ونحط الخيزو ديالي كيتصوطا شويه، ومن بعد قبل ما نحيدو كنضيف عليه واحد المعلقه ديال الخل حتى هو، وكنحطو على جنب. كما قلت لكم راه واخا التحضيرات كلها راه ما كتاخذش معنا الوقت دغيا كيطيب. ندوزو دابا للدجاج. كما شفتوا خدا يعني وقته في التشرميله، تشرب ديك التشرميله كلها. جبت واحد المعلقه عفوا واحد المقيله، زدت ليها واحد المعلقه ديال زيت العود، غير معلقه غير باش ندهن المقله، ما غاديش نقليه وانما غادي نخليه يطيب في هاد التشرميله ديالو اللي ديجا هو مرقد فيها فاش غادي يطيب. وكيجي بهاد الطريقه بنين، كيجي بنين ويعني الا جربتوه بهاد الطريقه تخليوه كيطيب في هاد التشرميله ديالو كيجي رائع. بالنسبه للبطاطا انا رجعت حيتها من الفران راه دغيا كتوجد صافي، والدجاج كنخليه حتى كيتحمر وحتى كيتشرب ديك التشرميله كلها وكينشف، وعاد ديك ساعتين كنحيدو. راه ما كياخذ شي معنا الوقت بزاف، غير المهم نخليوه حتى يتشرب ديك التشرميله مزيان. دابا ان شاء الله غادي ندوز للصلصه ولا لاصوص باش غادي نرافق هذا الدجاج ديالنا. عندي واحد الكميه ديال الفطر ولا شامبينيون. انا عندي هذا المعلب، الا كان عندكم الطري من الاحسن ديروه. ناخذ واحد المقله وغادي نحط فيها واحد عفوا تلفات ليا الهضره، واحد مشات بصح نيت معلقه ديال زيت العود، وغادي نحط عليهم هذا الفطر، نسمهم بشويه ديال البزار وشويه ديال الملحه، ونخلي داك يعني داك الفطر حتى كياخذ ليا حتى كيبدا كيتحمر كياخذ اللوين مزيون. عاد نضيف عليه الكريمه. ودابا في هذا الوقت من بعد ما يعني خليته تتشحر صافي كناخذ واحد العلبه ديال الكريمه الخاصه بالطبخ ولا هنا كيسميوها البانا كما كتشوفوا صافي، وكنحطها غير كتغلى واحد شويه. الا جاب الله عقدات ليكم يعني قصاحت زيدوا ليها شويه ديال الحليب، الا ما عقدش صافي خليوها زيدوا لها شويه الحليب باش كتخفف معكم. من بعد ضفت ليهم انا واحد جوج قطع ديال الفرماج اختياري، الا بغيتو تضيفوا شي نوع في اي فرج عندكم، ما بغيتوش راه كتجي الصلصه هكا بنينه وصافي وكنطفي عليها. وكانوا هما التحضيرات كلهم اللي غادي نحط في الطبق ديالي، راهم كيجيو متبلين كيجيو بنان صراحه كيجيو غزالين. ندوزو ان شاء الله نحطوهم في الطبق. وهنا كتبقى المسؤوليه على عاتقكم على العاتق ديالكم، يعني بغيتو كيما بغيتو تفنوا في الطبق ديالكم كيما بغيتو تشكلوه وتحطوه، مهم لكم الاختيار. كان هذا هو الطبق ديالنا، وهذه هي لاصوص كانت كتجي بنينه ورائعه. نتمنى انكم تجربوا هذا الطبق، وان شاء الله الا جربتوه